كيفكم؟ شو اخباركم؟ ان شاء الله تكونوا تمام. رجعت لكم بفيديو جديد. هذا الفيديو مثل ما شفتوا العنوان اخر فيديو الي، بس ما هلا رح نحكي ليش اخر فيديو الي. اول شغله بدي اعطي ردة فعل على رسائل الاصدقاء اللي شفتوها بالفيديو اللي قبل هاد، رح اعطي ردة فعل عليهم، وانا لهلا ما شفت الرسائل رح شوفهم معكم. ثاني شغله بدي اعطي ردة فعل كمان على تعليقاتكم على نفس هذا الفيديو، وانتم كمان وجهتوا لي رسائل كمان بدي اعطي ردة فعل عليهم، وكمان لهلا بعدني ما شفتهم. فكرمال هيك تابعوا الفيديو للاخر لحتى تفهموا ليش هذا اخر فيديو الي بالقناه، ولحتى تشوفوا ردة فعلي، ولحتى تشوفوا الحكي المهم اللي رح احكيه. وكمان اذا كنتوا جداد على القناه ما تنسوا تشتركوا بالقناه وتفعلوا الجرس، وكمان تابعوني تحت على مواقع التواصل الاجتماعي كلها تحت بالوصف، وتشوفوا الفيديو للاخر. ضروري تشوفوه للاخر، اذا مش حابين تشوفوه للاخر عادي تشوفوا نصه او اخره، بس انتوا اذا حابين تفهموا اكثر فيكم تشوفوه للاخر. ويلا نبلش ردة الفعل. السلام عليكم، أنا عوداي. بآخر فترة أول شغلة هذا عوداي، تحية كبيرة مني له، بصراحة هو شخص كثير منيح. سمعنا انه جنى بدها تعمل عملية، لذلك بحب اقول لها من هون عليك الف عافية وان شاء الله تقومي بالسلامة. شدي حيلك ولازم تكوني قوية، لانه ما شاء الله عندكم عدد كبير من الناس بيحبوكم وهن دائما بانتظار مقاطعكم الجميلة. لازم تتعافي بسرعة يعني، فكوني قوية. مع كامل الحب والاحترام صديقكم عوداي. يا مساء الخير ويا مساء البركات يا جنى، الحمد لله على سلامتك، تقومين لنا بالسلامة وترجعين لنا مثل أول وأحسن. ننتظر الأخبار الحلوة حبيبتي. محمد الحمزة، الرياض. Hi guys، معكم جيسي قاسم. Hi جنى، كيفك؟ سمعت انه بدك تعملي عملية، فحبيت اقول لك انه ان شاء الله تقومي بالسلامة، وايه بس نحن كلنا معك، بحبك. واحلى تحيه لجنى، نتمنى لك السلامه والشفاء، ويا رب تعملي عمليتك بالسلامه، كوني قويه ونحن معك، والله يوفقك. من وسام ورهف من النرويج، من قناه وسام ورهف من النرويج، من نص الغابه نحن معك وعم ندعي لك بالتوفيق حبيبتي. Bye. مرحبا يا جماعة، كيفكم؟ بحب وجه رسالة لجنى. كلكم بتعرفوا انه جنى بعد فترة رح تفوت على المستشفى وتعمل عملية لإيدها، وكلياتنا بندعي لها ان شاء الله تقوم بالسلامة. ويا جنى ان شاء الله بعد ما تشوفي هذا الفيديو، ما بعرف امتى بالضبط رح ينزل، بس بتمنى تكوني قوية، ونحن بنعرفك انك رح تكوني قد وقتك، وان شاء الله تقومي بالسلامة يا رب. كلنا معك وجيش المحترفون معك. أول شيء مرحبا يا جماعة، كيفكم؟ كيف صحتكم؟ ان شاء الله تكونوا بألف خير. أول شيء قبل ما أبلش بالرسالة، طبعا هي الرسالة موجهة لصديقتي وأختي الصغيرة يعني جنى. بحب أقول لك إنه هي الصداقة يعني شيء مقدس بالنسبة لنا نحن كمحمد أو ميدو أو أنا، وأنت طبعا يعني كلياتنا نعد صداقة الحمد لله كثير حلوة. فبحب أقول لك إنه ما تخافي من العمليات نهائيا، إنه أنت رايحة عملية الحمد لله إنه هي بالإيد، من إنه مثلا محل ثاني بجسمك. وطبعا الله يقومك بالسلامه، وطبعا عم ندعي لك احنا كلياتنا وكل معجبينك وكل محبينك وجيشك الكامل كلياته عم يتعينك، طبعا ان شاء الله بتقومي بالف خير. وبحب اقول لك انه بس هيك نتفه صغيره، قولي لي بعد ما تخلصي العمليه شو احساسك بقلب المخدر، او شو ممكن تحسي، لانه انا بحياتي ماني مجرب عمليه الحمد لله. عليك العافيه. مساء الخير ويسعد لي اوقاتكم يا احلى متابعين وجيش محترفوني. حبايب قلبي، هذا الفيديو رح يكون مختلف عن جميع الفيديوهات اللي أنا بطلع فيها مع ميدو وجنى. هذا الفيديو رح يكون عبارة عن رسالة دعم مني لجنى. مثل ما بتعرفوا انتم بآخر الفيديوهات اللي كانت عم تنزل على اليوتيوب انه جنى عندها عملية جراحية. هلا جنى كثير مخوفة هذا الموضوع، وشي طبيعي انه تخاف منه، بس بإذن الله إن شاء الله هي العملية بس تعملها جنى رح تغير لها كثير اشياء بحياتها. وطبعا نحن كلياتنا بنتمنى لها الخير، ونحن كلياتنا واقفين معها بهي المحنة. وبدي منكم طلب صغير، انه كلياتكم توقفوا معها بهي الشغلة وتساندوها وتدعوا لها، لانه عن جد جنى ما بتستاهل الا كل خير، بنت طيبة وطموحة، وعلى طول بتحب تكون يعني رقم واحد، وبإذن الله بيوم من الأيام حتشوفوها بكتير مكان عالي، وهي بتستاهله طبعا لأنه عم تتعب كتير، بنت عم تتعب وبتستحق كل شي حلو. فجنى أنا مني بوجه لك رسالة صغيرة. انه ان شاء الله هي العملية رح تكون اسهل ما انت متوقعتيها، وان شاء الله رب العالمين رح يوقف معك ورح تقومي بخير وسلامة، وبأسرع وقت نرجع نصور سوا ونغني سوا وننبسط سوا، وان شاء الله رح تكون عملية كتير كتير سهلة. فبتمنى منك ما تخافي لانه كلياتنا معك، ونحن الفريق حبينا نوجه لك هاي الرسالة لحتى انت تاخذي منها مثل ما بقولوا تاخذي power، ونحن على طول معك جنى، وانا بتمنى لك كل الخير عن جد. وبتمنى منكم يا جماعة بس تحضروا هذا الفيديو بعد ما تخلصوا كلياتكم تحطوا هاشتاج كلنا معك جنى. وان شاء الله تكون هيك رسالتي عبرت على يعني على اللي انا بدي وصله، وبحبكم كثير واحلى عالم، ونحن كلنا معك جنى. طبعا مثل ما شفتوا رسائل الشباب والرسائل كلهم يا جماعة خلصوا الرسائل. صراحة ميدو هو اللي عمل هالحملة، فهلا رح اشوف الرسالة تبعت ميدو. صراحة ميرسي كتير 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 عن جد هالحكي عن جد بيعطيني طاقة، وبنفس الوقت مثل ما شفتوا دموع عيوني بحس حالي رح ابكي. ف عن جد ميرسي كتير كتير لكل حدا حكى كلمة حلوة، عن جد رح ابكي. Okay merci كتير لكل حدا حكى كلمة حلوة، لأنه عن جد هذا بالنسبة لي شيء كتير حلو، وعن جد يعني ميدو هو اللي عمل هالشغلة. ميرسي كتير ميدو، وميرسي لكل حدا استجاب وبعت لي فيديو. عن جد هو فيديو يمكن قصير ثانيتين أو يعني ثواني معدودة، بس عن جد بالنسبة لي كتير كتير شيء حلو. وميرسي لكل حدا عم يحكي كلمة حلوة. هلا رح نشوف رسالة ميدو وسوا رح نشوف كمان رسائلكم انتم. شكرا لكم. بدي انهي انا رسالتي واقول لها يا جنى كوني قوية، انا معك باذن الله، رب العالمين معك، كلياتنا معك، اهلك معك، رفقاتك، اصحابك، متابعينك معك، متابعينك الكفو المحترفون معك، فما تخافي، انت قد وقدود ان شاء الله. العملية بسيطة وسهلة، ونحن بمحبتنا الك عم نقويكي باذن الله، ونحن بنحبك وجمهورك ناطرك. كوني قوية لترجعي اقوى من قبل، وكمان نحن ناطرين غنيتك الجديدة، لاني غنيتك انا بعرف. يا جماعة الغنية طلع صارت، بس بدي احكي شغلة هون، الغنية صارت جاهزة. اليوم نحن كنا عم نجيب الغنية، عن جد الغنية طلعت يا جماعة بتجنن. يمكن انتم عم تشوفوا هذا الفيديو قبل الغنية، فكرمال هيك الغنية رح تكون بعد العملية بالضبط. الكل يستنوا الغنية لانه عن جد شيء كثير حلو، عن جد كمان الغنية اعطتني طاقة. يا جماعة أنا هلا رح أقرأ رسائلكم اللي انتم وجهتوا لي إياها على آخر فيديو، ورح أقرأ أسماءكم. أول شيء عنا اسم fans المشاهير. جنى حبيبتي كوني قوية، انتي قوية ورح تتغلبي على الأوجاع، بحبك كتير، إن شاء الله تقومي بالسلامة حبيبتي جنى، نحن معك حبيبتي. نجمة في السماء، جنى عليكي ألف عافية يا رب وتقومي بالسلامة. زينب دميرسي رسالة، عليكي ألف عافية وتقومي بالسلامة يا رب، خليكي قوية ونحن معك، ربي يسعدك بالتوفيق الدايم يا رب حبيبة قلبي. فرحان عز الدين، رسالة، إن شاء الله تقومي بالسلامة وكلنا معك. ديدو اسطنبول رسالة، كوني قوية طلعوا اسمي بتول حبيبة قلبي. شذا فرحات رسالة، جنى كوني قوية انتي أحلى بنت، نحن معك وإن شاء الله بتقومي بالسلامة، ناطرينك حبيبة قلبي. بيان سيد هاشتاج رسالة، أكيد رح تشوفي هالرسالة بعد العملية. الحمد لله على سلامتك، كل شي صعب هالحياة، الحمد لله على كل شي، الله يكون معك، حاولي تكوني قوية، كلنا معك جنى، كل الحب حبيبة قلبي. لميس حسام رسالة، ما تخافيش جنى هتقومي بألف سلامة، ربنا معاكي وإحنا معاكي، إن شاء الله هتكوني بألف خير، ربنا يديك الصحة والعافية، وطول الوقت بدعيلك، متابعتك من مصر، كوني قوية لا تخافي حبيبة قلبي. تحية لشعب مصر كلياتهم. رورو عابدين رسالة، يا حبيبتي يا جنى بنحبك كتير وإن شاء الله تنجح العملية وإن شاء الله تقومي بالسلامة، بنحبك كتير. فاطمة ياسر، إن شاء الله بتقومي بالسلامة وتكوني قوية، كلنا معك، كلنا بجنبك، كلنا بنحبك، لا تخافي، بحبك، متابعتك من العراق فاطمة حبيبة قلبي. أنس وإياس النعسان رسالة، جنى كوني قوية والله يقومك بألف سلامة يا قلبي، انتي صوتك بالشل وأنا كمان عندي عملية لأنفي كتير وبوجعني راسي من زيادة لحم بأنفي، بتمنى تدعي للكل قبل ما تتبنجي لأنه بإذن الله دعائك مستجاب إن شاء الله يا حبيبتي، والله إن شاء الله تعملي عملية انتي كمان. أغاني العشق تيوب رسالة، نحن بنحبك جنى، قوي قلبك مشاننا، متابعتك من الشام، او بتمنى تطلعي تعليقي او بس هيك، وان شاء الله تعملي العملية بخير وسلامة. ندى الزابي، حبيبتي جنى نحن بنحبك كثير وان شاء الله تضلي دائما بخير وسلامة. بدي اقول لك لا تخافي من العملية، نحن كلنا معك ورب العالمين معك، مثل ما بيقولوا وجع ساعة ولا كل ساعة. متابعتك من سوريا، بحبك كثير جنى حبة قلبي. سومو بنت الشام، جنى كوني قوية وان شاء الله تقومي بخير وسلامة وترجعي لنا بقوة كثير كبيرة، وانا عم ادعي لك تقومي بخير وسلامة. وكفو ميدو قليلين امثالك، الله يرزقني مثل هيك صديق كفو موفقين روحي. حامد حامد، صراحة يا جماعة رسائلكم كثيرة فبس رح احاول اقرا قد ما بقدر. ربي يحفظك وان شاء الله ما تشوفين شر، وربي يجعل ايامك كلها فرح وان شاء الله تقومي بالسلامة. كوني قوية وتحية طيبة من اهل العراق الى اهل سوريا. شام ام وطن، يا رب تقومي بخير وسلامة وبحبك كثير، انتي قوية رح تصيري احسن من قبل يا رب ان شاء الله. الف الحمد لله على سلامتك يا عمري، الله يشفيكي. عاشقة الضحك، رسائل الفنانة العربية جنى كثير حبيت. نحن معك ورح تقومي وتكوني احسن من قبل، لا تاكلي هم يا عمري حبيبتي، لازم تكوني اقوى من قبل، الله يشفيكي. يا جماعة لهون بيكونوا خلصوا رسائلكم، كمان ميرسي لكم على الرسائل الحلوة عن جد. كل حدا كتب كلمة حتى لو كلمة واحدة، وكل حدا شارك، وكل حدا حط الهاشتاج وكتب التعليق وتمناني الخير من قلبه، حتى لو تمناني الخير حتى لو بس كتابة. ميرسي كتير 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 لكل حدا عم يشجعني صراحة. يعني بعد هالكلام الحلو يعني حتى لو متت بالعملية عادي ما بيهمني. وان شاء الله رح تنجح العملية ورح نرجع بفيديوهات احلى بكتير، ورح نرجع بالغنية اللي رح تكسر الدنيا ان شاء الله. وكمان هلا بدنا نشرح ليش هذا اخر فيديو اللي بالقناة. طبعا ميدو قال بهذا الفيديو انه العملية رح تكون يوم الاثنين، فكرمال هيك انا رح يكون هذا اخر فيديو الي قبل العملية، لانه اليوم جمعة سبت احد اثنين رح تكون العملية، فكرمال هيك رح يكون هذا الفيديو هو اخر فيديو قبل العملية. يمكن رح اضل اسبوعين ما اقدر انزل بسبب العملية وضغط العملية، فكرمال هيك خليكم معي اول باول. بس اكيد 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 بعد ما اطيب ويصير كل شيء تمام رح ارجع بقوة ورح انزلكم كثير شغلات حلوة، لانه في عنا فيديو العملية اكيد الكل متحمس له، رح يكون رح نصور لكم كل شيء اول باول من لما رح اطلع من البيت لاخر لحظة. فكرمال هيك خليكم عم تستنوا الفيديوهات وفعلوا الجرس لحتى توصلكم الفيديوهات اول باول. واكيد في الغنية كمان كثير انا متحمسة الغنية، متحمسة الفيديوهات اللي رح تصير، رح ننزلكم فيديوهات كثير حلوة، فكرمال هيك خليكم معنا. وان شاء الله الغنية رح تكسر الارض، وان شاء الله رح ارجع بخير وسلامه ورح ننزلكم فيديوهات كثير حلوة. فلهون بيكون خلص الفيديو. اذا كنتوا معي لهلا ما تنسوا تشتركوا بالقناة وتفعلوا الجرس وتابعونا على مواقع التواصل الاجتماعي كلها تحت بالوصف، ونسيت اول باول الفيديو صلوا على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. لهون بيكون خلص الفيديو، سلامات.